اقول ترسيها، ترسيها لعمك. دستيها زين، يلا دستيها زين، افركيها. يلا انا هسه اجي. زين ما دمرتيها. اسفه، انتظر عين، انتظر. خطيه مسافر، الشلة كبير جاي يغسل بالسيارة، روح ساعد ابوك بلا هذا ويشتغل. ولج وانت وين كنت هسه؟ كنت يم ابوي انا، بدل ما تغسل السيارة روح ساعده عاد بهالحال هذه. يا معودة شو اساعده؟ انا غير جاي امسح بالسيارة، عندي شغلة. طب جوا، يلا طب جوا. ايش قد جسم؟ طب طب يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا عمو، شلونك؟ زين. ابوك صحية، صحية حارة. ابوي وين بالشغل هسه بعده ما جاي. الله يطيح حظك وحظ ابوك، غير هو قال لي مر لي للبيت على مود الفلوس، ما مخليهن هنا؟ لا والله ما مخلي يمه فلوس ابد. قول ايش رايد على مود الفلوس؟ على مود الفلوس، وهسه هاي ابوك هاي دائما هاي ثالث مرة يدق بيها الناقص. عمو روح للمحل هذا على الشارع. هسه انا شوية وامر للمحل. يلا الله. خاف يجي يقول لك هذا جات للبيت. الله يعود جا صاحبه، قل له اعطيني خمسة، تاخذ السويتش والخمسة واروح. شلونك حبيبي؟ شلون يسلمك؟ طيب. حارة ترى مو مال ولفه والله. تعال استريح. لا لا خير، اذا اروح اعطيني فليسات خلي اروح والله حار. والله يا ابو جواد مستحمل عندك، فلوسك انت موجودة مو ما موجودة. ايه؟ بس والله من جيت نسيت بالبيت. بس انا هاي الاعذار ما احب، انا كفيلك الله وجيتك بالحق. اعطيني اياهم. بس يا عذر انت شنو ما تعرفني؟ والله موجودة. هاي ثالث مرة. هسه دنيا الظهر تيجي بالليل فلوسك انا اجيبهم واجيب ايدي. رحمة لأهلك، انا راح امر لك العصر على شوف العين، القى فلوس لك. من عيونك. اكيد. هاي يابا شلونك؟ هلا ابوي طبعا، هلا بيك. اقول لك اجاك هذا صاحبك ما ادري شو اسمه، نسيت اسمه. كاظم غير؟ ايه يقول وين الفلوس؟ وانت شو لك علاقة بالفلوس؟ اجاني وانا حاكيته قلت له عود بالليل. يلا جاك، اعطيني خمسة عاد طلع. شنو؟ خمسة. وين تريد تطلع؟ يابا شنو هي تحقيق؟ اعطيني خمسة اريد اطلع. ويطبق مرة، شلون مو تحقيق ولا؟ امشي. وانت يا يوم مطيني. طايح الحظ، هاي بدل ما يجي يقول ابوي اروح للبيت، ارتاح وانا جاي اشتغل بدالي. استغفر الله. ورحت وجيت بالحار او تاخذ لي خمسة منه. انا اروح ادور السويج بلكت القاه، اروح اطلع ويا صحباني. بس هم راحوا واخذوا فلوس من اهلهم بس اني. هسه وين هم الفلوس؟ ايه فلي واش كثر على السويج واش كثرهم عليه. هذا طبعا ايش قد يسحب فلوس ابوي لو بالكم اكو شي صاير؟ ها طبعا جاي تسوي وش عندي فلوس ابوي يمك؟ لا والله هيك لقيت ما ادري. تعطيني الفلوس، تعطيني الفلوس ليش؟ وتعطيني السويتش هم. ثاني يعني ان شاء الله لا تقولين لابوي بعد اوعدك بعد ما اعيد. اي عود هاي اذا ما شفتك مرة ثانية ما ازيدك من فلوس ابوي. ان شاء الله بعد ما اعيد، تراني لا تقولين لابوي والله يذبحني. ها هي ها هي. يلا.